الهلوسه اللي الاي اي بيعملها يا صديقي العزيز مش بس بتكلفه هو، هي بتكلف معليك انت. في النهايه عامل سبسكريبشن بعدد توكنز معينه، والله هتخلص هتقعد على الرف مش هتشتغل. يعني لو انت اعتمدت على الاي اي بشكل كامل بالفايب كودينج، فانت في النهايه توكنز اللي حكماك. مش هتروح انت مثلا شركه تقبض 20 30 الف فتدفع 20 الف سبسكريبشن للاي اي، ده مش هيحصل وده مش منطقي. فانت لازم تاخد بالك انت اصلا التاسك اللي انت مديها للاي اي هي عباره عن ايه. سيبك من الترندات اللي بتطلع، انا هبني مش عارف ايه بالاي اي، مش هيبني حاجه. اسمع مني، يوم ما هيبني محتاج شخص فاهم يوجهه، يا اما الشخص ده بقى عامل سبسكريبشن ب20,000 دولار. يعني عشان نبقى متفقين، اللي انا هروح ابني وانا مش فاهم حاجه بفايب كود، اصلا الاي اي مع كلود او مع اي حاجه بتلاقيه راح سكه ساعات طويله واستهلك فيها توكنز كتير جدا. لو انت متابع الترمينال وبعدين قال لك سوري الطريق غلط ورجع، فكل ده استهلاك فلوس، استهلاك توكنز، ما التوكنز دي مقابلها فلوس. فلو انت مش فاهم انت بتعمل ايه من اول مره، فخلاص انت كده بتفايب كود حرفيا وانت مش فاهم حاجه. قابل المشاكل وحاول بقى اللي انت تقبض من هنا تروح تسبسكرايب في الاي اي. فنصيحه مني ما تمشيش ورا ترندات كتير، يعني حاول برضو ايه تحكم عقلك شويه وتجرب بايديك. لو لقيت الموضوع فعلا نجح يبقى الموضوع نجح. اللي انا بتكلم فيه اللي انت ينفع تفايب كود، ولكن تبقى فيه هنا حاجه شغاله، فيه ترس شغال هو اللي بيوجه الرحله دي ماشيه ازاي.